السعادة الله مساءكم. كديرين البنات؟ لاباس عليكم؟ كديرين مع الصحه؟ اليوم جبت لكم واحد المخنفر زوين البنات وخفيف وساهل في المقادير. يلا البنات ندوزو للمقادير. السلام البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اليوم جبت لكم المخنفر زوين، صراحة كيجي زوين، تبعوا غير المقادير كيجي زوين. عندنا ثلاثة الكيسان ديال الفينو، عندنا كاس ديال الدقيق، وعندنا جوج خمارات، وعندنا معلقه كبيرة ديال الخميره، يا اما الفورية يا اما هادي، انا اللي عندي دابا هادي الخميره، وبيضه والملح على حسب الذوق. ونبداو دابا البنات. والبنات نسيت ما قلتش لكم، عندي ربعه الكيسان ديال الماء يكون دافي، ربعه الكيسان ديال الماء يكون دافي. ونبداو على بركة الله. نخلطوا النواشف، كيجي زوين البنات بهذه الطريقه، غير تبعوا مزيان الطريقة كتجي زوين. غنديروا ملعقة الخميره وشوية الملح وملعقه ديال السكر، غنخلطوا النواشف مزيان. مزيان نخلطوهم. بعدا غنديروا البيضة، ونديروا الخليط مزيان، نجمعوه مزيان هنايا ونرجع لكم. الناس انا خلطت الخليط، درت ربعه الكيسان ديال الماء، اللي عندها ال mixeur ديرو، انا غندير خلاط لك الخلاط الكهربائي، ومن بعد نرجع لكم. الناس كيفاش جا بحال الشهده، نضرب نخلطو مزيان، من بعد نرجعو القالب ديالنا. من بعد نغطيه واحد 10 دقائق على ما يخمر شوية ونرجع ليه. من بعد البنات خليته ربع ساعة يخمر. شوفوا ندوزو دابا للتحضير. درت زلافه فيها الزيت، شوية ديال الزيت العود، ودرت المقله تسخن. تعالوا ندوزو للتحضير البنات. بعد ما المقله سخنت لينا غنرشوا الزيت، ضروري الزيت العود البنات. نحطوا واحد الكمية، بغيتوها كبيرة بغيتوها صغيرة اللي بغيتو. شوفوا البنات كيفاش كيولي، غنحسوا بها طابت من الفوق من التحت شوية تشد، ونرشوا عليها الزيت قبل ما نقلبوها. كيجي زوين البنات الصراحة، غير جربوه. نقلبها ونرجع. انا قلبتها وغنرشها ثاني بالزيت باش تجي زوينة خفيفة. نكمل الكمية ونرجع معاكم. نعاود معاكم واحدة اخرى. نرش الزيت، شوفوا البنات كيفاش كتجي. جربوه بهاد الطريقة غادي ينجح لكم. شوية الزيت، شوفوا البنات كيفاش كتجي. نكمل الكمية ونرجع لكم. البنات هذا هو الشكل النهائي ديال المخنفر ديالنا، كيجي خفيف وزوين. شوفوا البنات خفيف. ونتمنى تجربوه وتردوا عليا الخبار في التعاليق، وكنشكركم بزاف بزاف على المشاركة والتعاليق الزوينه. وشكرا البنات ومع السلامه.